اليوم خطوبه سكايدو وجاي يرتب ويلبخ بجهرته الخايسة حتى يصير حلو. ولك انت الله ما سواك حلو، تريد حلاق ب 5000 مال بوكا يسويك حلو. نسمع احلى هلهوله للغالي الحلو طوله، الف مبروك قولوا له، الف مبروك يا الغالي، الف مبروك يا الغالي. عني يا ليدك محنايه كبيرة فرحتك هايه، هيل وطش بالولايه هبه وجهك يلالي، الف مبروك يا الغالي. العب العب. شباب هسه رايحين للبيت حتى وراها نروح للقرده، قصد العروسة. شباب اليوم سكايدو لابس قاط وصاير ثقيل حتى ما يحجي، اشوف وجهه جنة صول اسود مال بليارد. شباب فرق ابو العرق طب بالبيت مالهم، يريد يلبس عكال ودشداشه، يريد يصير شيخ براس الناس حتى يلبسهم الباس وينكلب عليهم ايكر كسياس وحق العباس. شباب هسه راح نتوجه للناس ونخطب لهذا الفرخ هاي اذا ما طردونا، بس المشكلة الدنيا صارت مغربية، بس عادي احنا ناس عفطيه حتى لو نطبلهم الفجريه. خال العزيز اليوم جيناكم على سنة الله ورسوله، نريد نخطب بنتكم القردة لولدنا، وش تطلبون شيء غير الفلوس؟ احنا حاضرين ولوكيا للطيبين. لا اخي متوهم، احنا ما عندنا بنات، بس عندنا ولد فطاح له، اذا لزموك اعتبر 1000 نعال حمسوك، وكلهم كانوا ساكنين بالحله وهسه رجعوا قعدوا ويانا. حجي شنو مسوي مقلب بينه بعد عمك صماخك اللي يكون كير مال سفينة، لعد منو هاي اللي راسل بيها سكايدو؟ قصدي منو اللي الناس من سالناهم حكوا لنا عليها. حبيبي هسه خل اصب لكم شربت شي، ومن يجون فروخي عاد تفاهموا وياهم، يجوز مشتبهين بالعنوان يا عاشق الطليان والزربان. لا خالي مشكور، اني ما اشرب بس ابسلوت وانكليزي، قصدي بس شاي وسفن يا وجه المعفن صاير براسنا، حاتم الطائي وانت دشداشتك مزروفه وكرشك بيه لوفه. بعدين تعال اكلك شنو، احنا نتعرف على قروده، وين اكو قرد لابس بدله مال عرس وصاير نظيف براسنا وهو ياكل موز ليل ونهار، ترى طخ براسي وسويكم طشار. شباب سكايدو طكت براسه الجوزه وحط بالحج موزة وحمسه بوكسي، شوف البرزخ 3D، وهسه فرك ابو العرق شغل السيارة، راح نحمس الحج ومرته ونشرد. شباب سكايدو نضرب بوري اكبر من بوري نفط البصرة، خطيه عود راد يخطب تاليتها طلعوا زلم ضاحكين عليه، وفوقاها من دول الحلة الملعونة اللي ينطونك جبن وصمونه. شباب تحجون صدق صار 10 سنين ادز لها رصيد اسيا سيل، حتى شركة اسيا سيل تعاقدت وياي من كثر ما ادز، وبالاخير طلع ولد من الولايات المتحدة الحلاويه. يلا شباب تابعوني، ترى اليوم صاعده عندي، واذا تشرد وما تابع احطك بركبتي، واذا تريد تطبيق الذكاء الاصطناعي شوف ال bio مال حسابي. صدق شباب البارحة تحدث البرنامج راح يصير اسرع وافضل، واللهجه راح تكون عراقية مضبوطة 100%، واذا تريد تفاصيل اكثر ادخل على ال bio.